السلام عليكم. حلقة اليوم مشكلة في تثبيت بعض البرامج، ومن ضمن البرامج هاي برنامج سمارت سويتش الخاص بهواتف سامسونج. طبعا عند تحميل البرنامج من الموقع الرسمي للبرنامج، اللي هو هذا الموقع الرسمي للبرنامج. هذا الرابط راح تلقاه في وصف هذا الفيديو، تنزل للأسفل، راح تختار سمارت سويتش فور بي سي، تضغط على داونلود فور بي سي. عند تحميل البرنامج والضغط عليه مرتين تريد فتحه راح تظهر لك هاي الرسالة. طبعا دورت أكثر من حل هاي الرسالة، أكو بعض الفيديوهات مثلا يتلاعب في إعدادات الريجستري. طبعا حل الرسالة بسيط جدا. راح نخرج، راح نحمل هذه الأداة من سامسونج اللي هي سي بلس بلس 2008 سيرفيس باك 1. ننزل الأسفل، نضغط على الداونلود، نختار 32 أو 64. اختار أنا بالنسبة لي 32، راح اختار اكس 86، واضغط على نيكس، وانتظر التحميل. طبعا الأداة حجمها صغير، اضغط على بدء التحميل حتى تلاحظ بسرعة تحملت. حجمها 4.277 ميجا بايت. نضغط على فتح، وذلك على نعم أو يس. ننتظر تثبيت الأداة، نضغط على نيكس، موافق على الشروط ثم انستال. ننتظر شوية، وذلك نضغط على فينيش، نتوجه إلى البرنامج، نضغط عليه مرتين. راح نلاحظ بأن يثبت. طبعا هاي الأداة، نضغط على نعم. هاي الأداة تساعد في تشغيل الألعاب والبرامج. هذا هو البرنامج سمارت سويتش. ننتظره، نوافق على الشروط، نضغط على التالي أو نيكست، ننتظر التحميل. ننتظر تثبيت البرنامج، تثبيت عادي. طبعا هذا الحل لقيته في أحد منتديات شركة مايكروسوفت، وحبيت أشاركه. ننتظر قليلا، نضغط على إنهاء أو فينيش. هذه هي الأداة. آه، مباشرة عند فتح الأداة راح يقول لك يتوفر إصدار جديد من سمارت سويتش. نضغط على تحديث، نضغط عدم نضغط على تحديث أو عدم السؤال مرة أخرى إذا ما ردت أتحدث. بالنسبة لي أضغط على تحديث، وانتظر يحمل التحديث وتثبيته. طبعا وبالنهاية لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وشكرا.